عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل في Réussir mon bac. اليوم نتقابلوا في سحر الاولاني نتاعنا في الحلقة الاولى. Donc اليوم قررت باش نعمل سحر مزيان في effet كبير ياسر على ال spectateur. Donc اللي ماذا بيه يفهم l'explication تاع السحر هذا يقعد يتفرج في الفيديو خاطر ساهل على الاخر، واللي لقى solution bien sûr يعمل لاصحابه ويهبل عائلته ونشوفوا مع بعضنا. Donc السحر نتاعنا اليوم متكون من 52 كارتة bien sûr، ونستحق هوني الى 8 كوارت بالضبط اللي هما 4 لصوصة ولا 4 ريول. Voilà هذم نسحقهم للسحر نتاع اليوم. من بعد باش ناخذ الاربع ريورة والاربع لصوصة ونحطهم هكا بالمقلوب. Donc حطوهم قدامكم. Voilà donc هوني عندنا راي تريفل حطوه هوني، عندنا هوني راي cœur. Voilà donc هوني عندنا راي pique هكا، عندنا راي carreau، l'as trèfle، l'as carreau، l'as cœur، بعد l'as pique. Voilà بعد باش نحاول نحطهم في rangée تاع deux deux، معناها نحطهم فوق الطاولة. Donc نحط l'as وثلاثة رصوصة وثلاثة ريورة ونقلب الراي هوني. Voilà هذوما كملنا منها. Voilà donc هوني كان نقلب الراي بال l'as، شوفوا شنو باش يصير. Donc ناخذ ثلاثة كوارت هذوما معاهم ال l'as، من بعد نعمل نقلب ال l'as هكا ونعمل حكة صغيرة هكا وضربة صغيرة من اللوطة. شوفوا اللي الأربع كوارت ولاو أربع لصوصة. نعاودو نفس العملية مع الريورة. Donc ناخدو ثلاثة كوارت والراي نعملو نقلبو الراي، ولا نجربو فاز أخرى، نرجعو الكوارت نجربو فاز أخرى مثلا. وهوني spectateur هو معناتها اللي باش يقول لي stop، أما بحكم أنا توا ما عنديش spectateur donc باش نحاول نعملها وحدي. Donc باش نعمل هكا ونقول stop مثلا، نقولو هكا، نعمل هكا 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 مثلا stop. Donc stop هوني. Voilà نعملو ثلاثة كوارت هكا، نقلبو كارتة الأخرى. هوني عندنا خمسة تريفل، الخمسة تريفل هذي باش نحاول نعمل نفس العملية هي والصوصة. Donc باش ناخو الخمسة تريفل ونقلبها هي والراي. كان نقلبوهم شنو زعما يصير؟ Donc نعاودو نفس العملية، ناخدو الراي نقلبوه هكا، نعملو حكة صغيرة bien sûr، بعد نعملو ضربة صغيرة بصبعنا من اللوطة نعملو هكا، ونشوفو مع بعضنا اللي ثلاثة كوارت المخبين ولاو أربعة ريور. نعاودو نفس العملية هوني، نشوفوها كي انخطفت. ناخدو ثلاثة كوارت هذوما، هذه خمسة ترافل اللي نتوما اخترتوها، نقلبوها هكا، بعد نعملو حكة صغيرة هكا، من بعد نشوفو اللي ثلاثة كوارت مخبيين والكارتة اللي نتوما اخترتوها ولاو أربعة خموس. وهكا نقولو اللي نتوما اللي طلعتو السحر، نتوما اللي عملتو السحر. Donc هوني نكونو كملنا السحر نتاعنا. ان شاء الله الفيديو هذه عجبتكم. ان شاء الله السحر هذا تنجموا تعدوه لصحابكم ولا عائلتكم في الدار. N'hésitez pas باش تبارتاجيوه على موركم، ونحن نتقابلوا ان شاء الله في حلقة اخرى في سحر جديد ان شاء الله على خير.